اول حاجه دلوقتي انا هعملها عشان تبرد معايا. الشربات بتاعي عباره عن ايه؟ انا عايزه الشربات بتاعي بارد وفي نفس الوقت يكون تقيل. معايا كوبايه من السكر، عليها نص كوبايه من الميه، وطبعا نص عصره ليمونه. وبحطهم، يعني انا عندي كوبايه السكر كده، هنزل عليها بنص كوبايه الميه كده واحطها على النار. اول ما تبدا يعني تبدا تغلي كده بسيط، بروح منزله بنص الليمونه وحاجه بسيطه قوي من الفانيليا. لو مش حابه تحطي الفانيليا حطي، بس انا بحب الفانيليا جدا مع الشربات، بتديها ريحه حلوه وطعم برده كويس. هحطها على النار تغلي، واول ما تستوي هسيبها لحد ما تبرد معايا خالص، اوديها على النار ونشوف هنعمل ايه تاني. السلام عليكم ورحمه الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض كنافه بالتمر او بكريمه التمر بطريقه حلوه قوي. طبعا رمضان كل سنه وانتم طيبين، ما ينفعش من غير الكنافه. طبعا احنا عملنا انواع كتير مع بعض، عملنا كنافه بالمانجا، عملنا بالفراوله، عملنا بالشوكولاته، عملنا بانواع كتير قوي. بس انا النهارده حبيت ان انا اغير لكم واعمل لكم حاجه حلوه وفي نفس الوقت تبقى بسيطه، يعني هو يعني مقاديرها تبقى تقدروا انتوا تعملوها. واحنا شغالين برضه هقول لكم لو انت ما عندكيش تمر طري هتقدري تعملي ايه لو عندك التمر الناشف. بس لو اول مره تشوفيني ما تنسينيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. نبتدي ونقول بسم الله. دلوقتي انا هعمل الكنافه بتاعتي. محتاجه لها ايه؟ انا معايا 300 جرام من الكنافه. طبعا انت ممكن الكميه الموجوده عندك، عايزه ربع كيلو، عايزه نص كيلو، مش مشكله، حسب الصينيه الموجوده. لكن انا كان تقريبا عندي نص كيلو، كنت واخده منه حبه عملت بيه وصفه، فدول تقريبا بتاع 300 كيلو 300 جرام. تمام. هحط لها نص كوبايه من الزبده. الزبده طبعا متذوباها، لو ما عندكيش زبده وعايزه تستعملي سمنه مفيش مشكله خالص. اهم حاجه اي حلويات شرقيه بتعمليها، كنافه، جلاش، اي بسبوسه، اي حاجه من الحاجات دي، لازم نوع الزبده او السمنه يكون نوعه حلو، ان هو بيأثر على طعم الحلويات اللي انت بتعمليها. وهاخد معلقتين كبار من السكر البودر. هعمل ايه؟ انا هبدا كده اخد السكر بتاعي انزل بيه. هبدا انزل بمعلقتين كده من السكر البودر، وطبعا السكر ده من الحاجات الاساسيه في الكنافه، بتديها لون حلو وبيخليها لونها موحد كده، وبرده بيديها طعم حلو. طبعا انا الكنافه بتاعتي كنت مفرزاها في الفريزر وبطلعها بكسرها كده بايدي. انا ما بحبش اعملها بالكبه لاني ما بحبهاش تبقى بودره، لان لما بتبقى بودره ما بتبقاش حلوه برده. انا لا، انا عايزاها قطع صغيره خالص كده. تمام. وهبدا بقى اقلب الكلام ده كده، وانزل برده ايه بنص كوبايه السمنه. انا هسيب معلقه واحده، يعني بصوا معلقه واحده بس كده، وهبدا اقلب الكلام ده مع بعض. انا طبعا محضره الصينيه بتاعتي، اي نوع صينيه موجود عندك متوفر هتستعمليها عادي. انا عندي القالب ده بحبه قوي برده في الكنافه. اي حاجه موجوده عندك مفيش مشكله، عندك صينيه طرف هتستعمليها، عندك صينيه البسبوسه هتستعمليها، اي حاجه. انا دهنها قليل كده من السمنه، بس تدهني كل حته فيها كده عشان بس ايه ما تلزقش معانا. هي كده كده الكنافه ما بتلزقش، بس انا بحب ادهنها كده اهو بالشكل ده. وهبدا انزل بنص كميه الكنافه بتاعتي كده. بسم الله كده، وابدا اوزعها بقى كويس في الصينيه. واهم حاجه وانت بتعمليها الجوانب، انا عايزه اعمل لها سور عالي بحيث الكريمه اللي هنعملها ما تتحرقش او تطلع على الجنب وتتحرق منك. اهو بالشكل ده، الحته اللي تحسي ان هي محتاجه هتزوديها، وبايدك ما ينفعش معلقه. اهو بايدك كده وتضغطي. طبعا مجرد انت لو عايزه تضغطي عليها كويس ومش عارفه تضغطي بايدك، ممكن تعمليها بقى باي حاجه عندك، بكوبايه. تضغطيها لو عندك الهراسه بتاعت البطاطس برضو بتهرس، بتضغطها حلو قوي. انا حبيت اعملها لكم بايدي علشان تعرفوا ان هي الموضوع مش مستاهل حاجه يعني. اهو كده الجزء ده انا حاسه كده مفهوش، هبدا ايه ازوده واحاول احط فين في الجوانب كده اهو بالشكل ده. خلاص كده انا ضغطت على الصينيه بتاعتي واتاكدت ان بقى كلها سوا واحد. تمام. انا هركنها على جنب كده، مش هعمل فيها حاجه دلوقتي لحد ما اعمل الكريمه بتاعتي. انا معايا ايه؟ انا معايا ده كوبايه ونص من اللبن، ومعايا دي تقريبا كوبايتين من التمر. بص، بالنسبه للتمر بتاعك، لو عندك التمر بتاع رمضان العادي الناشف قوي ده مفيش مشكله، ممكن تستعمليه. انا التمر بتاعي ده اللي هو طري شويه، يعني برضو ناشف بس مش اللي هو ناشف قوي، اللي هو بالشكل ده. عملت فيه انا قشرته، شلت البذر منه وغسلته كويس. ادي اللي عملته، بقيت يعني ايه قطعته نصين كده 3. تمام. ادي اللي انا عملته فيه. تمام. طب انت لو الطمي بتاعك ناشف، في اللي هو بيبقى ناشف خالص اللي احنا بنبله في الرمضان العادي ده، هتعملي ايه؟
مفيش مشكله خالص. هتحطيه في شويه ميه وهتنقعيه مده حلوه، يعني 3 4 ساعات كده، سيبيه منقوع كانك بتبلي بلح. تمام. وبعد كده هتعمليه زي ما هعمله دلوقتي، مفيش اي مشكله فيه خالص. طيب انا قلت لك دلوقتي معايا كوبايه ونص من الحليب، ومعايا كوبايتين من التمر المنزوع طبعا النوى بتاعه وغسل كويس، ومعايا معلقتين من النشا. لكل كوبايه من اللبن عليها معلقه من النشا. انا معايا بقيه الكوبايه التانية اللي هو نص كوبايه هدوب فيها النشا. هجيب كده معلقتين النشا هدوبهم في نص كوبايه من الحليب كده، وهدوبها. اهو هتدوبيها بس ايه كويس جدا. ماشي. وهركنها على جنب مش هستعملها، هنشوف هنستعملها في ايه دلوقتي. هعمل ايه؟ انا كل اللي هعمله هاخد الطمي بتاعي كده، هنزل على اللبن بتاعي وهحطها على النار لحد ما احس ان الطمي بتاعي استوى معايا. طب افرضي استوى ولسه ما استواش يعني، وحاسه ان هو شرب اللبن بتاعه، مش مشكله، ممكن تزوديه شويه ميه او شويه لبن، مفيش مشكله خالص، لحد ما تحسي ان هو بقى طاير معاكي وسهل ان انت تضربيه. هنحطه على النار وهنشوف هنعمل فيه ايه. خلاص كده بصوا، انا حطيتها على النار لحد ما حسيت ان هي استوت معايا خالص بالشكل ده. تمام. طبعا لو هي احتاجت معاكي شويه لبن ولا حاجه حط لها، مفيش مشكله خالص، يعني حط لها بحيث ان انت تحسي ان هي بقت طريه معاكي. طب انا هعمل ايه؟ انا هاخدها زي ما هي كده، هضربها في الخلاط. هضربها في الخلاط واسيبها تبرد معايا، لان هي سخنه مش هينفع اتعامل معاها بالوضع ده. هضربها واسيبها تبرد معايا وهنشوف هنعمل ايه تاني. خلاص كده انا ضربتها تمام وسبتها لما بردت معايا خالص. بصوا هي طبعا انا اتاكدت ان انا ضربتها كويس جدا، ما فيهاش اي قطعه من التمر. بصوا شكلها. وسبتها تبرد خالص. انا هعمل ايه؟ انا هنزل بنص كوبايه اللبن الحليب اللي احنا كنا عاملينها مع بعض مع النشا اهو، معلقتين نشا على نص حليب، احطها كده وهقلبها كويس. بسم الله. انا لسه ما ولعتش عليها النار كده. تمام. هبدا بقى اولع عليها البوتاجاز. ما تولعي عليها البوتاجاز هتفضلي تقلبي كده لحد ما تتقل معاكي. انا هعمل ايه؟ انا لو عايزه تطعميها زي ما هعمل كده، انا هنزل برشه بسيطه قوي من القرفه بالشكل ده. بص حاجه بسيطه قوي من القرفه كده. وما تقلقيش، انا عندي ناس برضو في البيت ما بيحبوش القرفه ما بتبانش، بالعكس بتديها طعم حلو اهو كده. حاجه بسيطه خالص بس. وهفضل بقى اقلب فيها لحد ما احس ان هي تقلت معايا. اوعي تفكري تسيبيها على النار وتمشي. هي بتتقل طبعا معاكي على طول، ما بتاخدش وقت. خلاص كده بصوا هي تقلت معايا وبقت زي الفل. طبعا انت لو عايزه تطعميها باي حاجه تحطي لها مثلا لو عندك الصوبيا ممكن تحطي عليها معلقتين صوبيا قبل ما تحطيها على النار، برضو بتبقى حلوه قوي. تمام. بس كده انا هطفي عليها وهنبدا نروح نحطها في الصينيه بتاعتنا. خلاص كده انا حضرت طبعا الصينيه بتاعتي. هبدا بقى اجيب الكريمه بتاعتي وابدا احطها. بسم الله كده. طبعا انا عشان عامله سور ليها فمش هيطلع على الحرف كده. بسم الله. هنبدأ نفردها كده بالشكل ده. انزلي حبة حبة كده لحد ما تحطي الكمية بتاعتك كلها كده. خلاص كده انا سبتها لحد ما بردت معايا بس عشان تمسك نفسيها واقدر احط الطبقة التانية من الكنافة. هبدأ اجيب الكنافة بتاعتي كده. بسم الله اهو كده. وابدأ احطها. بسم الله. طبعا حطينا طبقة الكريمة، حاولي ما تضغطيش بقى عليها جامد اهو بالشكل ده. نبدأ بقى نفردها كده كده. نضغط عليها بس ايه بسيط ونساوي الحروف. خلاص كده انا فردتها كويس. هبدا بقى اجيب معلقه السمنه اللي احنا كنا شايلينها في الاول دي، وهبدا انزل بيها كده على وش الكنافه بتاعتي عشان برضو تبدا ان هي تاخد اللون الاحمر الحلو اهو بالشكل ده كده. بس كده حلو قوي. تمام. هعمل ايه بقى؟ انا هحطها في الفرن في الرف الوسطاني لحد ما تاخد اللون بتاعها.
احطها في الفرن، واول ما تحمر ان شاء الله نيجي نشوفها عامله ازاي مع بعض. خلاص كده انا الكنافه بتاعتي لسه مطلعاها من الفرن. طبعا هي خدت اللون الذهبي الجميل بتاعي ده. طبعا انت حابه يبقى اكتر من كده براحتك، حابه اقل بالحاجه دي بتاعتك، بس هو اللون الذهبي ده بصي موحد وزي الفل. هبدا الشربات بتاعي، طبعا انا عاملاه اول ما بدات فهو بارد اهو. ابدا انزل بيه على الكنافه بتاعتي. بص هو تقيل ازاي، تقيل بارد، وده اللي انا عايزاه كده. وهزقي كل الكنافه بتاعتي بالشربات بتاعي كده بالشكل ده. انا هعمل ايه؟ طبعا انا مش هينفع اقلبها ولا هاجي جنبيها خالص لحد ما تشرب الشربات بتاعها. هسيبها لحد ما تشرب الشربات بتاعها ونقلبها ونشوف هنعمل ايه تاني. خلاص كده انا سبتها لحد ما شربت الشربات بتاعها. خلاص بقى ابدا اقلبها كده بسم الله كده. انت تاكدي بس اخبطي عليها خبطتين عشان نتاكد ان هي ايه كده نزلت. بسم الله، بصوا الجمال ما شاء الله، بس لونها ما شاء الله حلو ازاي. نبدا بقى تزوقيها باي حاجه، يعني هي مش محتاجه، بس انا هزوقها كده باي حاجه في النص. تمام. وانا عندي لوز كده، فهحط لها وحدات كده من اللوز. تمام. بكده خلاص انا خلصت الفيديو بتاعي بتاع النهارده. يا رب يعجبكم، ولو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله.